متشكرة قوي يا حبيبتي. أنا مش عارفة من غيرك كنت هعمل إيه. ما تقوليش كده يا حبيبتي. وبعدين أختك لو ما وقفتش جنبك مين يعني اللي هيقف جنبك؟ وبعدين أدهم ده ابني زي ما هو ابنك بالظبط. أكيد طبعا. وما تقلقيش، إن شاء الله في خلال شهرين الفلوس هترجع لك. يا حبيبتي براحتك خالص، أنا مش مستعجلة عليه. وبعدين أنت بقى اللي مستعجلة، أنت عايزة تمشي ليه؟ ما تقعدي تشربي حاجة يا حبيبتي. لا لا، عشان ألحق أطلعه من الحجز. طب بقول لك إيه، ما تنسيش تسلمي لي على أدهم وتقولي له خالتك بتقول لك اوعى تسيب بنتك أبدا، ها؟ أرجوك. حاضر. الحمد لله على السلامة يا مدام نبيلة، وحمد لله على سلامة نور، قدر ولطف. هو انت خليت فيها مدام نبيله ولا زفت؟ ها؟ هو انت لازمتك ايه هنا؟ بتاخد فلوس على ايه؟ انا عايز اعرف. بقى انا بنتي تتخطف كنت واقف خيال مآتة؟ يلا يا ولاد، يلا يا والله ولاد. لو وريت. تعالي يا حبيبتي. يلا يا ولاد. عاملة ايه يا نور؟ الحمد لله كويس. هو البوليس قبض عليه؟ ايوه. ما تخافوش يا حبايبي، اللي حصل ده مش هيتكرر تاني. ها؟ بقول لك يا نور، ما تخافيش يا روح قلبي، انا معاكي. ها؟ انا بقى عامله لك اللانش بوكس فيه كل اللي انت بتحبيه. هحط لك تشيكن ستريبس، ها، وهحط لك شيبسي وكاتشب ومايونيز وشوكولاته وكل حاجه انت عايزاها. عايزاكي تخلصيه كله. ماشي يا روح قلبي، ما تزعليش بقى يا نور. خلي بالك على نفسك. ماشي، يلا خلي بالكوا عليها. حاضر يا طنط. باي باي يا نور. ادهم عبد الله، يلا جالك افراج، دفعوا النفقه اللي عليك. كفاره يا عم ادهم، طلع للسواق كله. كله يأمن سندوتشاته يا جماعة، أصل نور ممكن تخطفها. تفتكري يا نور هو فعلا خطف حد ولا هو متعود؟ ده شكله خبرة وزعيم عصابة كبير. ده بصوا منظره عامل ازاي. ايه ده؟ في ايه؟ نور يا مالك؟ في ايه؟ بعد اذن حضرتك. اتفضلي يا سيدي. لما تكون عاوز تشوف بنتك بعد كده بقى كلمني ونحاول نتصرف، مش تخطفها وتودي نفسك في مصيبه. مش كده؟ اشمعنى هي بتعرف تاخد حقها وانا لا؟ اشمعنى هي عندها حلول لكل حاجه وانا لا؟ عشان المحامي اللي معاها شمال راجل خراب بيوت، بيستغل كل الثغرات اللي موجوده في القانون. لكن انا لا، انا ما اقدرش استغل القانون ابدا. ما اعملش كده حتى لو كان ده معناه ان انا هخسر القضيه اللي في ايدي. هما مش اتأخروا جوه ولا إيه؟ ولا يكون الضابط مش عايز يفرج عنه؟ ولا تكون البت نبيلة عملت له مصيبة جديدة؟ ما تقلقيش يا ماما. تقلقيش ياما، اهو كده اهو. حبيبي، حبيبي يا ابني، حبيبي اخويا. الحمد لله على سلامتك يا ادهم. الله يسلمك يا حبيبتي. طب انا همشي انا، ها؟ لو احتجت اي حاجه كلمني. متشكر قوي يا استاذ صلاح. السلام عليكم. مع السلامه. ربنا يخليك لينا وتفضل ظهرنا وسندنا. ما يبقاش في حاجه تسندوا عليها خلاص. لا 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 صاحبي، انت قدها ودود، ما تزعلش مني، كان لازم واحد فينا هو اللي يحاسب، عشان كده انا هبقت هطير بقى واستناك. ها؟ السلام عليكم. انا اسف يا امي، حقكم عليا، انا عارف ان انا تعبتكم معايا. ما تقولش كده يا حبيبي. طيب من فضلك ممكن تاخدي امينه وتروحوا؟ انا بس عندي مشوارين كده هخلصهم واجي لكم على طول. لا طب بس استنى شوية، أنا عايزة أقول لك كلمتين، ده أنا بشوفك بالعافية. يا امي ما ينفعش الكلمتين دول يستنوا لحد ما اجيلك البيت. يا حبيبي أنا قلبي واكلني عليك. طب عشان خاطري اوعدني إنك ما تعملش أي حاجة توقعك في أي مصيبة تاني. امي عشان خاطري انا، ملوش لازمه الكلام ده دلوقتي. أدهم، انسى بنتك خلاص، مش هيخلوك تشوفها إلا لما تكبر ويبقى عندها 15 سنة. يعني دلوقتي يا ابني مفيش لا حل ولا فايدة. وبعدين ما احنا جربنا مع الناس دي كل اللي نقدر عليه، ده ما عندهمش حتى راجل يا ابني تقعد تتكلم معاه. العيلة دي اللي ممشيها نسوانها، يعني كل ما هتحاول تقرب من بنتك هيوقعوك في مصيبة جديدة. اسمعني،
هما كانوا مخططين لكده من الأول. البت تتجوزك وتاخد اللي وراك واللي قدامك وتخلف منك وتبهدلك. يا حبيبي اسمع كلامي، أنا خايفة عليك، أنا خايفة إن أنت كمان يا حبيبي تضيع مني، والنبي تفهمني يا أدهم. تفتكري يا أمي لو سمعت كلامك واستنيت لحد ما نور يبقى عندها 15 سنة، هل هي هتبقى ساعتها عايزة تعيش معايا ولا حتى هتبقى طايقة تبص في وشي؟ ده مش معين تقف ضدي في المحاكم، والقاضي لما هيجي يخيرها وهي عندها 15 سنة وما شافتش أبوها مرتين 3 على بعض، هتقول له يعني أنا عايز أعيش مع بابا؟ خليها على الله يا أمي، اللي عايزه ربنا هو اللي هيكون، إن شاء الله خير. طيب من فضلك بس والنبي خدي أمينة وروحوا، ولما توصلي بيطمنيني. طبعا نورتني ما تقلقش من اي حاجه. مش هوصيك. ده انت من طرف احمد ابو فتوح، انت حبيبي. اتفضل. اهلا وسهلا، نورت مكتبه فنان. اهلا وسهلا. طبعا جاي تشتكي. ما هو لو كل مدعي عليك اشتكى المكتب ده هيقفل، ومش هلاقي اكل لا انا ولا البت الغلبانه اللي وراك دي. يرضيك؟ هو انت ما تعرفش تشتغل غير بالألاعيب القذرة بتاعتك دي؟ عايزني اشتغل ازاي؟ اشتغل زي ما الكتاب بيقول؟ هقفل المكتب ده تاني يوم. كل الموكلين اللي انت شفتهم وانت داخل مش هتلاقي منهم ولا واحد. ايه يعني؟ وانت اصلا لو عميل عندي كلامك هيختلف. قصدك كنت هتضحك عليا بكلمتين زي الراجل الغلبان اللي لسه خارج من شوية ده؟ ليه، وانا حرامي ولا ايه؟ انا بشوف شغلي، مش بعمل حاجة غلط. انت عار على مهنة المحاماة يا أخي. ده انت مفيش ثغرة في القانون إلا واستغلتها، مفيش رشوة إلا وبلعتها في بطنك من العملاء بتوعك. أقسم بالله أنا لو مكانك لأكون قرفان من نفسي قوي. هو انت عارف يعني ايه محامي شاطر؟ المحامي الشاطر يطوع الدنيا باللي فيها عشان خاطر قضيته، يقلب الكون عشان خاطر الموكل بتاعه. انت كده بقيت محامي شاطر، انت كده بقيت محامي معدوم الضمير قلبه ميت، كل همه علبتين سجاير وباكو في ايده. يا اخي انت المفروض اللي زيك يكون بيعمل خير للناس. الخير والشر في الدراما، ده حتى في الدراما بقى بيخلوا الشر يكسب في الاخر. انت ما عندكش تلفزيون ولا ايه؟ كونك بقى رسام وبترسم حاجات في خيالك وبتعمل لها الرتوش بتاعتها، دي حاجه تخصك. وعلى فكره انا وانت واحد، انت بترسم بريشتك وانا برسم بالقانون. اهم حاجه اللوحه تطلع حلوه والناس تشتريها. امشي اطلع بره عشان في بره زباين كتير. ربنا يكون في عونهم يا اقذر خلق الله.